رمضان على موزاييك FM. معنا سي جمال بالحاج خليفة شقيق رضا ديكي ديكي. سي جمال، صحة شريبتك، مرحبا بك. عايشك سي خويا هادي، شنو احوالك؟ ان شاء الله رضا ديكي ديكي ما نسمعوا كان عليه كان اخبار باهيه واخبار صحية تكون على الاقل معناتها باهيه، لانه انسان معناتها عنده اجلال واحترام كبير في الوسط الفني والاعلامي. نحب نسالك سي جمال، شنو عنده بالضبط؟ شنو السبب نتاع الحالة اللي يعاني منها؟ عنده fracture du col du fémur، معناها مخروقته مكسوره suite à l'agression. هو ماشي في الشارع في نهج بن خلدون بالضبط، معناها وهذا شيء غريب معناها يصير، c'est bizarre، معناها dans une capitale، en plein centre-ville، في قلب ال capitale، في قلب العاصمه، انسان ماشي وقت شقان الفطر. هو ما تعرفوا رضا عايش وحده، donc خرج وقت شقان الفطر، قال لك ما عنديش في الدار، ما قضاش واحد وكل، donc خرج باش ياكل حاجه. ماشي في الشارع في نهج بن خلدون، فما des jeunes قاعدين عندهم كلب كبير، un gros chien blanc، قاعدين مهيجين ويلعبوا به ويهيجوا فيه. بتعديت رضا، تعدى رضا، ينقص الكلب على رضا من ظهره، من قفاه، طيحوا في وسط الكياس. في الطيحه هذيك تكسرت مخروقته، خلاوه ساعة ونص ملوح غادي. Je dis bien ساعة ونص ملوح في الشارع. في الاخر جاو كلي حطوه، كركروه من وسط الكياس، حطوه فوق التروتوار، ومن بعد ساعة واش ils ont décidé باش يهزوا رماوه في سبيطار بن عروس الحروق البليغه. هوني une question se pose. قبل سي جمال، باش نبدا فاهم، الاولاد وقت اللي الكلب نقز، الاولاد هما نشوا الكلب ولا الكلب وحده كان خارج السيطره؟ تو الكلب مسيبينه، قاعدين يلعبوا به، مهيجينه. مهيجينه. الاولاد هذوما هما من بعد ولاو نقلوا اسعاف ولا لا؟ هما جابوا كرهبه وهزوه ورموه في السبيطار بن عروس. Le plus beau سنة هما جايك اللي اغرب، معناها قيدوه باسمه، كانوا هو معناها من تلقائيا مشى وحده وحده مشى للسبيطار، ما جابوهش en tant qu'accidenté وقالوا لهم راهو هكا وهكا وصار وصار. الاشخاص هذوما وقع تعرف عليهم شكون هما؟ انا عندي ال numéro téléphone. هما طلبوا رضا le lendemain، طلبوه في التليفون ينجدوا فيه شنو احواله، يحسبوها ضربه صغيره، كي ولات فيها fracture و hospitalisation و opération و attelle، سميوه هذيك مع حتى حديده، معناها حطوا له في المخروقه واحد وكل، معناها ولات compliquée الحكايه. ما عادش وقتها ولا ils n'ont plus jamais rappelé، لا طلعوا عليه لا جاووه لا حتى شيء. وانا je pose une question: تو كي واحد يصير له حادث، تو قضاء وقدر، واحد ما يكفرش، ça arrive à tout le monde، mais في قلب تونس، قلب العاصمه، صار l'accident، اش ما هزهم؟ فماش اقرب سبيطار لقلب العاصمه؟ وين؟ فما سبيطار بابا نتاع باب علي وهذا. القصابي نجم يمشيو زاد كيف كيف. استنى، فما عزيزه عثمانه، فما حبيب سامر، فما 20,000 سبيطار في تونس. علاش هزوه لبن عروس؟ C'est que في بن عروس sûrement عندهم معارف، ils ont des connaissances de façon باش يغموا الحكايه، خاطر وقت وصلت انا mon neveu m'a appelé، انا في فرنسا، انا je vis en France، عايش في فرنسا، ولد اختي ما طلبني، قال لي راهو خوك هكا وهكا وهكا. Le lendemain j'ai pris l'avion وجيت في الليل. Malheureusement le vendredi matin، الحكاية صارت mercredi soir، انا خلطت le jeudi في الليل، vendredi matin j'étais à l'hôpital، نلقى رضا dans un état. هذه حاجة ما دخلتش المخي، انه عن البلدان تمشي وتتقدم واحنا نمشيو ونوخروا. يا اخي ال santé ما عندناش ministère de la santé؟ Monsieur le ministre de la Santé ne se déplace pas, ne voit pas ce qui se passe dans les hôpitaux. ما يشوفوش حالة المواطنين كيفاش مخلينهم في وسخهم. Je le dis bien et j'essaie de retenir les mots، معناها de dire des mots يليقوا. في وسخهم، انسان بشر مخلينه في وسخة، ولا حد يطل عليه ولا حد يكلمه. 8 ايام بلاش عمليه، وهو يعيط، هو ناس تعيط غادي، ناس المرضى كلهم مدقدقين، كلهم fracturés واحد كل، و les aides-soignants ماشيين جايين، personne ne fait rien، ils s'en foutent. حتى حيوان واحد يسخف عليه ما سي جمال، انت الوحيد من عائلة رضا الموجود في تونس هنا؟ انا الوحيد اللي بقيت، هو قريب تو نخلط حتى انا. لا اسم الله عليك، لا اسم الله عليك وعليه. معناتها مازال فيها العائلة كلهم يرحمهم، مشاو على رواحهم. ربي يفضلكم لبعضكم. نقلتوا من بعد؟ انا واحد من الناس، dans mon cas j'ai dû abandonner ma femme et mes enfants، خليتهم غادي وقت اللي انا je devrais être avec eux في رمضان وايامات الباك. انا ma fille passe son bac، je devrais être là pour la soutenir، j'étais obligé de venir، خاطر رضا ما عنده حتى سند. به توا الحالة نتاعو كيف؟ الحالة نتاعو كيفاش توا؟ C'est le plus important، الحالة نتاعو كيفاش؟ الحالة نتاعو il souffre le martyre، قاعد ما il souffre، هو il souffre de son côté وانا je souffre du mien. الطب اش قالوا؟ الطب اش قالوا؟ عملوا له l'opération، قال لك هزوا. يا ولدي كيفاش نهزوا؟ قلت له ما عملتوا له l'opération jeudi، تجيو تكلموني vendredi ولا samedi تقول لي هزوا؟ قال لك هزوا. وليت هزيته، انا j'ai pas le choix، هزيته، j'ai loué une ambulance privée que j'ai payée de ma poche وهبطته من تونس حتى سوسه، خاطر سوسة داري في سوسه، je n'y peux rien. واضح. وانا توا je وتوا هو تويك قاعد infirmier 24 sur 24. مرتاح؟ يتوجع؟ شنو؟ منين مرتاح؟ allongé، ما عادش عنده، ما كان il est souffrant، يتوجع à tout moment. قداش تحب الوقت باش يرجع كما كان؟ الله اعلم، مانيش spécialiste. طب اش قالوا؟ طب اش قالوا؟ ما يعرفوا العظم وقتاش اللي يلحم في بعضه. طب حتى يكلموك، حتى يتلاقوا بيك انت. يا ودي قلت لك انا ما نعرفش، انا je me pose des questions يا اخي، انا بشر في البلاد هذه ولا حيوانات؟ يكلمك médecin تقول عليه ما نعرفش، انا نتكلم je ne sais pas، استغفر الله يا ربي، شكون شو نقول؟ باهي، بربي وزير الثقافة تكلمش؟ وزير الثقافة يرحم والديه، c'est une des rares personnes qui a agi. دوما سمع بالحكاية واتصلوا به الناس، il lui a envoyé une petite aide، une aide financière، مشكور جدا، avec un bouquet de fleurs. Au moins انسان sensible، بعث له، il a eu la gentillesse et la délicatesse d'envoyer des fleurs، بعث له des fleurs، بعث له une aide financière. هو سي جمال اليوم في حاجة الوقفة معناتها ماديه، لانه فما حفلة باش تتعمل غدوه في ريو معناتها ال10 نتاع الليل، هو في حاجة انه الناس اليوم تقف معاه ماديا؟ هو في حاجة؟ Oui, éventuellement. انا واحد من الناس je fais ce que je peux. بديت نغرق انا matériellement، واحد من الناس le peu اللي عندي je les ai mis déjà. واضح. فما سي منير بعزيز، je le remercie énormément. C'est le président de l'association des artistes. Il a tout fait. اليوم بركة قابلته، طلعت لتونس، imaginez، طلعت لتونس خليت رضا وحده في الدار، خاطر y a personne pour le garder. واضح. والله وحده. واضح، سلمنا عليه برشا وهز ال moral نتاعو بالكدا بالكدا. معاملين عليك سي جمال بالحاج خليفه، يعطيك الصحه. شقيق رضا ديكي ديكي اللي يرقد توا، حاله معناتها صعيبة شويه، في انتظار انه يا ربي غدوه معناتها الناس تكون برشا في الحفله، ومن خلال يمينه والمجموعة اللي معاكم كيف كيف قاعدين تنظموا في الحفلة هذه. شكرا شكرا ليك سي جمال.